لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم. لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب. لا إله إلا الله سبحان الحميد المجيد. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله سبحان الولي الحسنات. لا إله إلا الله سبحان الصبور الستار. لا إله إلا الله سبحان الخالق النور. لا إله إلا الله سبحان الغني المعجز. لا إله إلا الله سبحان الفاضل الشكور. لا إله إلا الله سبحان الغني القديم. لا إله إلا الله سبحان ذي الجلال المبين. لا إله إلا الله سبحان الخالص المخلص. لا إله إلا الله سبحان الصادق الوعد. لا إله إلا الله سبحان الحق المبين. لا إله إلا الله سبحان ذي القوة المتين. لا إله إلا الله سبحان القوي العزيز. لا إله إلا الله سبحان العلام الغيوب. لا إله إلا الله سبحان الحي الذي لا يموت. لا إله إلا الله سبحان الستار العيوب. لا إله إلا الله سبحان المستعان الغفور. لا إله إلا الله سبحان رب العالمين. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الستار. لا إله إلا الله سبحان الرحيم الغفار. لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب. لا إله إلا الله سبحان القادر المقتدر. لا إله إلا الله سبحان ذي الغفران الحليم. لا إله إلا الله سبحان المالك الملك. لا إله إلا الله سبحان البارئ المصور. لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار. لا إله إلا الله سبحان الجبار المتكبر. لا إله إلا الله سبحان الله عما يصفون. لا إله إلا الله سبحان القدوس السبوح. لا إله إلا الله سبحان رب الملائكة والروح. لا إله إلا الله سبحان ذي الآلاء والنعمان. لا إله إلا الله سبحان الملك المقصود. لا إله إلا الله سبحان الحنان المنان. لا إله إلا الله آدم سفي الله. لا إله إلا الله نوح نجي الله. لا إله إلا الله إبراهيم خليل الله. لا إله إلا الله إسماعيل ذبيح الله. لا إله إلا الله موسى كليم الله. لا إله إلا الله داود خليفة الله. لا إله إلا الله عيسى روح الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه وزينة فرشه أفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه
وأهل بيته وأزواجه وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.